بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. في فيديو النهاردة هننفذ مع بعض سليبر كروشيه بغرزة شكلها حلو جدا ومميز. ده كده شكل السليبر زي ما انت شايفة، شكله حلو جدا وغرزته كمان سهلة جدا جدا في شغلك. عشان تنفذي السليبر هتحتاجي للونين عشان يطلع معاكي بالشكل ده. مش شرط يكونوا اللونين نفس الماركة، اهم حاجة يكونوا نفس السمك. انا هنا اشتغلت اللون الغامق بخيط اليس بيبي سكريم، واشتغلت اللون الفاتح بخيط ناكو نفس سمك خيط اليس بيبي سكريم. يعني مش شرط يكون الماركة واحدة، اهم حاجة السمك يكون واحد. تمام. واشتغلته بإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو يلبس مقاس 36 37 وممكن يلبس مقاس 38. لو اشتغلتي بنفس سمك الخيط واشتغلتي بإبرة مقاس 3 هيلبس معاكي لحد 41. تمام. اما لو انت شغاله بنفس سمك الخيط وعايزه تكبري في المقاس او تصغري في المقاس، فانا ان شاء الله هقول لك الخطوات اللي هتعمليها في اي حال حبيتي تكبري المقاس او تصغري. اللي هقوله لك في حاله تكبير المقاس ده برضو هتعمليه في حاله لو الخيط معاكي ارفع، وبرضو في حاله لو هقول لك تصغري المقاس هتعمليه لو الخيط اسمك من اللي انا اشتغلت بيه. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ السليبر. وقبل ما نبدأ ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق برأيك في الشرح. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفليه بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر الأول بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع للسطر، يعني مش بيتحسبوا معانا عمود. تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة تشتغلي 13 عمود بلفة، وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل. هتشتغلي كده أول عمود 2 3. تمام. وبتقربي كده الأعمدة جنب بعض وبتكمليهم لحد ما يكملوا 13 عمود بلفة. انا كده كملتهم 13 عمود بلفه. اخر السطر بتقفلي على اول عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتدخلي كده تحت لفتين اول عمود، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفه اللي على الابره بمنزلقه. يبقى كده السطر الاول عندنا ارتفاع سلسلتين زائد 13 عمود بلفه. بعد كده بقى بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. احنا كده ثبتناه خلاص. عايزه تثبتيه برضو بابره التقفيل اكتر، تمام. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول مش بيتحسبوا عمود. هتدخلي على اول عمود تشتغلي عليه عمودين، 1 2، وده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر، انك على كل عمود بتشتغلي عمودين، 1 2. هتكرري كده لحد اخر السطر، على كل عمود بتشتغلي عمودين. اخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي اخر عمودين بتقفلي بمنزلقة على العمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتنزلي تحت لفتين اول عمود، تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. كده السطر التاني عندنا ارتفاع سلسلتين زائد 26 عمود بلفة. السطر التالت بدايته بترتفعي سلسلتين، وعلى اول عمود بتشتغلي عمود. على التاني هنزود ونشتغل عمودين، 1 2. وهتكملي السطر كله بنفس الطريقة، على العمود بتشتغلي عمود، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2. هيمشي معاك السطر كله عمود عمودين عمود عمودين. هتكملي كده لحد الاخر. اخر السطر التالت هيبقى عندك على اخر عمود عمودين، هتقفلي بمنزلقة على اول عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتقفلي بمنزلقة على اول عمود. وكده السطر التالت عدد الاعمدة فيه عندنا 39 عمود بلف. تمام. السطر الرابع بدايته هترتفعي سلسلتين، وهنشتغل على كل عمود عمود، يعني مش هنزود. على اول عمود بتشتغلي عمود، على التاني عمود، على التالت عمود، وهتكرري كده لحد اخر السطر، على كل عمود بتشتغلي عمود واحد. اخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هتقفلي بمنزلقة على اول عمود.
احنا كده عندنا برضو في السطر الرابع عدد الأعمدة هو اللي هو 39 عمود. لو انت عايزة تشتغلي السليبر لبنوتة صغيرة مقاس 8 سنين أو 10 سنين، فانت ممكن ما تشتغليش بقى معايا السطر الجاي، ويبقى بعد كده بتشتغلي الغرزة على السطر ده. تمام. اما لو هتشتغلي بقى المقاسات كبيرة، ففي السطر الجاي هقولك ازاي تكبري المقاس عن المقاس اللي انا هشتغل. السطر الخامس بدايته بترتفعي سلسلتين، واحنا هنا هنزود على مسافات متباعدة عشان هنشتغل المقاس صغير. فهنشتغل في الأول 5 أعمدة على كل عمود عمود، وبنزود على السادس. هتشتغلي كده على أول عمود عمود، وعلى التاني عمود، على التالت عمود، على الرابع عمود، وبنزود على الخامس بنشتغل عليه عمودين، 1 2. يبقى احنا كده اشتغلنا 4 أعمدة، 1 2 3 4 5. تمام. 1 2 3 4. لا، احنا هنزود على السادس، يعني هنشتغل في الأول 5 أعمدة وبنزود على السادس، 1 2. احنا كده اشتغلنا عمود 2 3 4 5، وعلى السادس اشتغلنا عمودين. بتكرري عمود 2 3 4 5، وبنزود على السادس بنشتغل عليه عمودين، 1 2. ده لو انت شغاله المقاس يلبس 36 37 وممكن لحد 38. بنشتغل 1 2 3 4 5 وبنزود على السادس. لكن لو شغاله بقى المقاس اكبر من كده فبتقللي المسافات، يعني تشتغلي عمود 2 3 وبتزودي على 4 وبتزودي على الخامس. شغاله المقاس اكبر بتشتغلي عمود 2 3 وبتزودي على الربع. كل ما تقللي المسافه بيزيد معاكي عدد الاعمده. تمام. احنا كده اشتغلنا 5 أعمدة وبنزود على السادس. لو بتشتغلي المقاس أكبر بتقللي المسافة تخليها 4 أعمدة وبتزودي على الربع، وهكذا زي ما قلتلك. هتكملي كده بنفس الطريقة اللي أنا اشتغلتها، أو بالطريقة بقى اللي انت هتزودي بيها، ونرجع نكمل. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي 5 أعمدة وبتزودي على السادس، بيبقى عندك في آخر السطر بعد العمودين 3 أعمدة على كل عمود عمود. هتقفلي بمنزلقة على العمود. تمام. احنا كده في السطر الخامس عندنا لو شغالة زي هيبقى عندك 45 عمود بلفة زائد ارتفاع السلسلتين، طبعا غير ارتفاع السلسلتين. تمام. لو انت بقى شغالة مسافات اقل، يعني هتشتغلي مقاس اكبر، فهيبقى عدد الاعمدة عندك اكتر. اهم حاجة بقى هتعدي عدد الاعمدة في السطر ده وتقسميه. لو ما قبلش الاسم على 3 بتزودي عمود او 2 حسب ما انت عايزة، عشان يقبل الاسم على 3، عشان الغرزة هنا من مضاعفات العدد 3. دلوقتي هنشتغل في الغرزة، والغرزة هنغير فيها اللون عشان يبان معانا الشكل ده. تمام. وهنشتغلها بعمود بلفتين. يبقى احنا دلوقتي هنغير اللون وهنشتغل بلون تاني عشان الغرزة تبان معانا، وهنشتغل بعمود بلفتين فهيدينا الشكل اللي انت شايفاه ده. تمام. اما لو انت عايزه تشتغلي بعمود بلفه فاشتغلي بعمود بلفه. لو انت بقى مش عايزاه يبقى العمود طويل كده ممكن تشتغلي بعمود بلفه. كل اللي هيتغير معاكي ان عدد السطور هيزيد معاكي عشان العمود بلفه مش بلفتين. اول حاجه احنا كده قفلنا فين؟ قفلنا على العمود. من بعد السطر اللي احنا اشتغلناه ده هيبقى عندنا ارتفاع السلاسل بيعتبر عمود. تمام. اول حاجه هتدخلي منزلقه على العمود، هتسيبي كده بقى مطرح ما اول عمود قفلنا عليه وتدخلي بمنزلقه على العمود اللي بعده. تمام. يبقى احنا كده دخلنا بمنزلقه على العمود اللي بعده، بس دخلنا بمنزلقه باللون الجديد زي ما انت شايفه كده. دخلنا بمنزلقه على تاني عمود بس باللون الجديد. هترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ودول بنعتبرهم عمود بلفتين. لو عايزه تشتغلي بعمود بلفه فهترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي باعمده بلفه. بعد كده بتاخدي لفتين على الابره وعلى نفس العمود هتشتغلي 2 عمود بلفتين. والعمود ابو لفتين بناخد عدد لفاته على 3 مرات، لفتين لفتين لفتين. هتثبتي بقى الخيط الاخضر ده، الخيط طبعا اللون الغامق جامد كده عشان ما يبانش معاكي. تمام. هترجعي تدخلي على نفس العمود تاني تشتغلي عمود بلفتين. هناخد عدد لفاته على 3 مرات. فاحنا كده بارتفاع ال4 سلاسل يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة، 1 2 3. تاخدي لفتين على الإبرة وهتتنقلي بتسيبي عمود 2 وعلى التالت. يبقى المسافة اللي بنسيبها عمود 2، بنسيب عمودين وبنشتغل على التالت 3 أعمدة، 1 2
تالت. ناخد لفتين على الابره ونرجع نكرر. يبقى اللي هيكرر معاكي لحد الاخر السطر انك بتسيبي عمودين، وعلى التالت بتشتغلي 3 اعمده بلفتين. 1 2 3. هيمشي معاكي السطر كله بتسيبي عمود 2، وعلى التالت بتشتغلي 3 اعمده بلفتين، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر، انا هنا عشان عندي 45 عمود الغرزه اتكررت 15 مره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. انت هتتكرر عندك حسب عدد الاعمده، يعني ممكن يزيد غرزه، ممكن يزيد 2 حسب ما زاد معاكي ال3 اعمده. تمام. ودلوقتي هنقفل السطر، واحنا عندنا هنا ارتفاع 4 سلاسل. 1 2 3 4. هنقفل بمنزلقة على تالت سلسلة. تمام. هتدخلي كده جوه تالت سلسلة وتسحبي الخيط وتعدي من على اللفة اللي عليها. بعد كده بنغير اللون، واحنا زي ما انت شايفة كده اللون مستمر معانا، يعني مش بنقصه. فهتجيبي بقى اللون اللي هو خلصتيه على جنب كده، وتبدأي تشتغلي في اللون التاني. يبقى احنا كده قفلنا بنفس اللون على تالت سلسلة. هنغير اللون، لما هنغير اللون هندخل نعمل منزلقة على ربع سلسلة. تمام. هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتغيري اللون. يبقى احنا كده قفلنا على تالت سلسلة، دخلنا غيرنا اللون على ربع سلسلة. تمام. هترفعي اللفة لفوق شوية كده، وهتدخلي جوه ربع سلسلة برضو، وتسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين مع بعض. كده يعتبر اشتغلنا غرزة حشو على اول عمود من التالتة. السطر كله هيمشي معاكي غرز حشو، على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو، على عمود بتشتغلي غرزة حشو، على العمود اللي بعده غرزة حشو. وهتكرري كده بنفس الطريقة، على كل عمود من التلاتة بتشتغلي غرزة حشو، تتنقلي على التلات أعمدة اللي بعدهم، على كل عمود من التلاتة بتشتغلي غرزة حشو. تمام. هتكرري كده بنفس الطريقة على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو. بعد ما كررتي على كل عمود اشتغلتي غرزة حشو، وصلنا لآخر السطر. هندخل كده، دي تعتبر أول غرزة حشو معانا. هندخل كده ونقفل بمنزلقة بنفس اللون. يبقى احنا لما بنقفل السطر بنقفله بنفس اللون. تمام. هنا بقى هندخل بمنزلقة على تاني غرزة حشو، عشان احنا عايزين نشتغل التلات أعمدة يبقوا فوق تاني عمود. تمام. فهتغيري اللون. يبقى احنا بندخل بمنزلقة بنقفل السطر بنفس اللون، لكن لما بندخل بمنزلقة على التاني عمود بندخل باللون الجديد اللي هو كان اللي تحت. هتدخلي كده بمنزلقة ونبدأ نشتغل على تاني عمود، اللي هي على تاني غرزة حشو اللي فوق تاني عمود. هترتفعي 4 سلاسل. تمام. الغرزة هنا تكرار لسطرين، سطر بأعمدة بلفتين وسطر بحشو. فأنا دلوقتي هشتغل معاكي السطرين، هتعرفي فيهم البداية والنهاية ايه، وبعد كده بقى انت بتكرري. يبقى البداية دخلنا منزلقة على تاني غرزة حشو باللون اللي هو بنشتغل بيه الأعمدة بلفتين، وارتفعنا 4 سلاسل، وهنشتغل على نفس غرزة الحشو 2 عمود بلفتين. 1 2 وبارتفاع ال3 سلاسل، فبقى عندنا بارتفاع ال4 سلاسل، فبقى عندنا 3 أعمدة. 1 2 3 على تاني عمود. تاخدي لفتين على الإبرة وتسيبي غرزة حشو 2، وعلى التالتة اللي هي فوق تاني عمود اهي هتشتغلي 3 أعمدة بلفتين. 1 2 3. ولو انتي بتشتغلي بقى بأعمدة بلفة هتشتغلي 3 أعمدة بلفة. بتكرري، يبقى اللي بيتكرر معاكي بتسيبي غرزة حشو 2، والتالتة هتبقى فوق تاني عمود بلفتين. هتشتغلي كده 3 أعمدة بلفتين. 1 2 3. وبتكرري كده لحد اخر السطر، بتسيبي غرزتين حشو على التالتة اللي هي على تاني عمود، بتشتغلي 3 أعمدة بلفتين. ده كده هيبقى اول سطر معاكي بالتكرار. تمام. عرفتي ان انت بتقفلي السطر اللي بغرزة الحشو على غرزة الحشو، تدخلي بمنزلقة، وعند المنزلقة اللي هتدخليها على تاني غرزة حشو بتغيري اللون وترتفعي 4 سلاسل وتشتغلي 2 عمود بلفتين. وبعد كده بقى السطر بيبقى سهل معاكي، القفلة بس كده اللي بتركزي فيها. تمام. هتكملي كده ونرجع نكمل.
بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر ده كده السطر الاول من التكرار، تمام، اللي هو بالاعمدة بلفتين. اخر السطر بتقفلي دايما على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بنفس اللون، بتدخلي على تالت سلسلة تقفلي بنفس اللون كده بمنزلقة. تمام، قفلنا بقى بمنزلقة. هنغير اللون، لما بنغير اللون بندخل على ربع سلسلة، تمام، ونسحب بقى اللون اللي هو كنا واخدينه اللي بنشتغله بغرز الحشو بمنزلقة كده نعديها. تمام، يبقى قفلة السطر اللي هو بأعمدة بلفتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بنفس اللون، وتدخلي بمنزلقة على ربع سلسلة باللون الجديد. بعد كده بقى بنبدأ في السطر اللي بغرز الحشو، بدايته بترفعي اللفة لفوق كده سنة، وبتدخلي تاني على ربع سلسلة، تسحبي اللفة وتاخدي اللفتين مع بعض، فكده انت اشتغلتي غرزة حشو على أول عمود. هتبدأي بقى تشتغلي على كل عمود غرزة حشو، على كل عمود غرزة حشو. تمام، هتكرري كده على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو لحد آخر السطر، واللون ده بيفضل معاكي ما بيتقصش الخيط. تمام، بعد ما كررتي على كل عمود اشتغلتي غرزة حشو، آخر عمود اهو اشتغلتي عليه غرزة حشو. لما بتيجي تقفلي السطر اللي بغرز الحشو بتدخلي كده يعتبر تحت اللفتين، تحت ما رفعنا اللفة كده كأننا اشتغلنا على أول غرزة حشو منزلقة. تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها. ده كده قفلة السطر اللي هو فيه غرز الحشو. لما بتيجي بقى تغيري اللون بتدخلي على تاني غرزة حشو. يبقى احنا كده لما هنيجي بقى نكرر الغرزة هتدخلي كده بغرزة حشو باللون الجديد، بغرزة منزلقة باللون الجديد على تاني غرزة حشو، وترتفعي بقى الأربع سلاسل وتشتغلي بنفس الطريقة. فانتي بقى هتكرري هما دول السطرين، عرفتي نهايتهم وعرفتي قفلة السطر بتبقى شكلها ايه كده. تمام، هتكرري بنفس الطريقة، هتفضلي تكرري في السطرين اللي انا وريتهم لك لحد ما توصلي للجزء ده عندك. يعني احنا عندنا الجزء ده هيبقى اكبر، هيبقى كبير عن السليبرات اللي قبل كده. احنا قبل كده كنا بنشتغل لحد هنا، لكن المرة دي هنشتغل لحد بداية الرقبة كده. تمام، هتشتغلي كده تكرار للسطور زي ما انت شايفة كده. هنا انا نهيت لحد هنا، لحد الجزء اللي عالي اللي هو ده. تمام، هتكرري كده في السطرين. فانا هنا اشتغلت كام سطر، كررت الغرزة كام مرة، 1 2 3 4 5 6 7. تمام، كررتها كده 7 مرات. واخر سطر بنشتغله اللي هو بغرز الحشو. انت طبعا عندك العدد السطور هيختلف حسب المقاس اللي هتشتغلي له، وكمان حسب سمك الخيط، وممكن بنفس سمك الخيط بس ماسكة ايدك مختلفة فممكن يطلع العدد اكتر او اقل. اهم حاجة يوصل للجزء ده. تمام، وبعد كده بقى هنرجع نشتغل السطور اللي من ورا. هتكرري كده بقى في الغرزة لحد ما توصلي المكان اللي انا حددتهولك، ونرجع نكمل مع بعض. انا كده كررت سطور الغرزة لحد ما بقت متكررة معايا 7 مرات، 1 2 3 4 5 6 7. وزي ما انت شايفة كده وصلت للجزء ده في القدم. تمام، انت طبعا عدد السطور عندك هيختلف عندك حسب سمك الخيط وحسب المقاس اللي هتشتغليه. واخر سطر اشتغلته اللي بغرز الحشو. الخيط اللي اشتغلتي بيه غرز الحشو هتسيبيه برضه عشان هنشتغل بيه بعد كده، يعني مش هتقصيه، هتخليه كده وهنشتغل جنبه. تمام، اول حاجة احنا هنحدد دلوقتي الفتحة اللي هتبقى عندنا في القدم من قدام. تمام، والفتحة دي انا هشتغل هنا لمقاس يلبس من اول 36 لحد 37، وممكن يلبس 38. فانا هسيب 3 من ال3 اعمدة، 1 2 3، وهحط العلامة هنا على العمود اللي في النص. تمام، على غرزة الحشو اللي فوق العمود اللي في النص. فهيبقى عندي هنا اهي، وفي بعدها 1 2 3، وبعدين الخيط اللي احنا كنا سايبينه في اخر السطر. سايبه هنا كام؟ 1 2 3، عشان ده مقاس صغير. لو انت بقى هتشتغلي المقاس من اول 38 39 40 هتركبي فين؟ هتبقى اخر نهاية السطر هيبقى عندك هتبقي سايبه 4، 1 2 3 4. يبقى انا سايبه 3 وحاطه كده قبل الرابع. تمام، اما انت لو هتشتغلي المقاس اكبر هتسيبي 4، 1 2 3 4، عشان ما يطلعش الجزء ده عندك ضيق من قدام. ودلوقتي هنشتغل سطور رايح جاي لحد ما نوصل لحد كعب الرجل. تمام، فاول حاجه هتعمليها هتدخلي بمنزلقه على تاني غرزه حشو، وهتسحبي اللون اللي كنا شغالين بيه الاعمده اللي بلف دي. تمام، وهنبدا بقى نشتغل سطور رايح جاي
بدايتها هتبقى على تاني عمود اللي عندنا في اول السطر، ونهايتها على العمود اللي عليه العلامة. هنشتغل نفس الغرزة، فهترتفعي الاربع سلاسل، 1 2 3 4، وتشتغلي 2 عمود بلفتين على غرزة الحشو التانية، 1 2 فكده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة. تمام، بتثبتي الخيط ده بقى كده عشان يبقى قافل معاكي. بعد كده هنشتغل بنفس الطريقة اللي كنا شغالينها تحت. هتسيبي غرزتين حشو، 1 2، وعلى التالتة اللي هي فوق تاني عمود بلفتين بتشتغلي 3 أعمدة بلفتين، 1 2 3، وبتكرري كده، بتسيبي غرزة حشو 2، وعلى التالتة اللي هي فوق تاني عمود بلفتين بتشتغلي 3 أعمدة بلفتين. آخر 3 أعمدة هيبقوا فوق العمود التاني، فوق غرزة الحشو اللي فوق العمود التاني اللي هي عليها العلامة. تمام، هتبقي سايبة كده 3، ولو زي ما قلتلك شغالة المقاس أكبر هتبقي سايبة 4. أنا كده اشتغلت ال3 أعمدة لحد ما وصلت كان العمود اللي كان عليه العلامة، وزي ما انت شايفة كده بعدهم في 3 1 2 3 من ال3 أعمدة. احنا كده يعتبر سايبين 11 عمود، ال3 في 3 ب9، وسايبين العمود اللي هو التالت هنا والعمود الأول هنا، فسايبين في المكان ده 11 عمود. لو انت زي ما قلتلك شغالة المقاس أكبر وعايزة تبقي شغالة كده سايبة ال3 أعمدة دول عشان الفتحة هنا تبقى كبيرة، فبتقللي 3 أعمدة. تمام، احنا كده اشتغلنا سطر واحد من الغرزة، وبعد كده بقى السطور الجاية هتبقى كلها أعمدة، مش هيبقى فيه 3 أعمدة كده. تمام، هنا بقى هترتفعي سلسلتين، وأول كل سطر في السطور الجاية بنرتفع سلسلتين، وهتاخدي لفة على الإبرة، وهنشتغل أعمدة بلفة. يعني الجزء ده اللي هو هيبقى الجنبين والقدم من تحت هيبقى بأعمدة بلفة. هتلفي كده، وعلى أول عمود هتشتغلي عمود بلفة، على التاني هنشتغل عمودين. هنشتغل العمودين دول في اول السطر وفي اخره بس، اما السطر كله على كل عمود عمود وعمود بلف. يبقى كده على تاني عمود اشتغلنا عمودين عشان بس نكبر الجزء ده كده. تمام معانا، ما يبقاش قصير. بعد كده هتشتغلي على كل عمود عمود، يبقى العمودين دول على التاني عمود بس، وعلى العمود اللي قبل الاخير في اخر السطر هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي هو التاني من التالتة. تمام، بعد ما اشتغلت على كل عمود عمود وصلنا للعمود اللي هو تاني عمود من التالتة اللي في اخر السطر، هتشتغلي عليه عمودين، 1 2، وهتدخلي جوه ارتفاع اللي هو رابع سلسلة تشتغلي عمود. هدخل جوه رابع سلسلة وارجعي كده. انا دخلت جوه ربع سلسله وهشتغل العمود. تمام، يبقى احنا هنا اشتغلنا عمودين على العمود التاني اللي في اخر السطر، وعمودين على العمود التاني اللي في اول السطر، اما الباقي كله عمود عمود على العمود. تمام، كده عدد الاعمده عندي بقى عندي 38 عمود، زائد عندنا ارتفاع سلسلتين و38 عمود. طبعا انت عدد الاعمده عندك هيختلف حسب ما انت شغاله، سواء اكتر او اقل. السطور اللي بعد كده كلها هيبقى بداية السطر ارتفاع سلسلتين، وبعد كده بنشتغل على كل عمود عمود، وما بنشتغلش على ارتفاع السلسلتين دول. كده سلسلتين ارتفاع، لما بيبقوا سلسلتين ارتفاع بتدخلي على اول عمود تشتغلي عمود، يبقى كده السلسلتين دول مش محسوبين معانا. لكن لو محسوبين بتسيب العمود اللي ارتفعنا فوقيه ونشتغل على تاني عمود. تمام، فهنا مش محسوبين، دخلنا على اول عمود. بعد كده بقى هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد اخر السطر. اخر السطر هتشتغلي على العمود عمود، ومش هنشتغل على ارتفاع السلسلتين، فانا هشتغل لحد اخر عمود وارجع لك. بعد ما بتشتغلي على كل عمود عمود وصلنا لاخر السطر، هنشتغل على اخر عمود اهو عمود، لكن ما بنشتغلش على السلاسل. يعني تاني سلسلة دي كده ما بنشتغلش عليها، دي سلسلتين ارتفاع بس. تمام، كده احنا اشتغلنا كل سطر أعمدة على كل عمود عمود، بداية السطر ارتفاع سلسلتين، ومن أول عمود كده بدأنا نشتغل على كل عمود عمود.
فانت هتفضلي تكرري في السطر ده بدايته ارتفاع سلسلتين، وتبداي من على اول عمود تشتغلي على كل عمود عمود، ولما توصلي لاخر عمود بتلفي وبتكرري لحد ما توصلي انك تبقي سايبه في الجزء ده كده، تبقي سايبه قيمه 3 سطور. تمام، عشان هما دول اللي هنعمل عليهم تناقص عشان ما يبقاش فيها هنا بوز في السليبار من ورا. فانا هنا من بعد الغرزة اشتغلت 7 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 لحد ما وصلت للجزء ده اهو زي ما انت شايفة. تمام، سبت هنا كده وبعدين اشتغلت 3 سطور اللي هم عملنا فيهم التناقص عشان ما يبقاش فيه جزء. فانت عدد السطور هنا هيختلف عندك من بعد الغرزة. انا اشتغلت 7 سطور وبعدين 3 تناقص، يعني من بعد الغرزة الجزء ده لحد الاخر فيه 10 سطور عندي. انت عندك هيختلف حسب سمك الخيط وحسب المقاس وكمان حسب مسكة ايدك في الابرة. فهتشتغلي كده لحد ما تبقي سايبه لحد الجزء ده كده في القدم، يعني هتشوفي كده طول الثلاث سطور عندك قد ايه وهتسيبيهم في الاخر. تمام، وبعد كده بقى هنرجع نكمل. انت ممكن يطلع عندك بعد الغرزه 8 سطور او 7 او 6 زي ما يطلعوا. انا هكملهم كده لحد ما اوصل الجزء ده كده 7 سطور وارجع. انا كده اشتغلت من بعد الغرزه 7 سطور، 1 2 3 4 5 6 7. ودلوقتي هنشتغل الثلاث سطور اللي هنعمل فيهم تناقص. انت بقى عدد السطور عندك هيختلف زي ما قلت لك حسب المقاس وحسب سمك الخيط وحسب مسكتك في الابره. انا هنا عدد الاعمده عندي ارتفاع سلسلتين زائد 38 عمود، وانا هعمل التناقص على الست اعمده اللي في النص. تمام، فانا هعمل ايه؟ هطرح الستة من ال38 طلعوا 32، هقسم ال32 على 2 طلعوا 16. ففي الاول هرتفع سلسلتين واعمل 16 عمود وبعدين اعمل تناقص على 6 وبعدين اشتغل ال16 عمود اللي في الاخر. تمام، انت برضو هتعملي نفس الموضوع. هتشوفي عندك هنا عدد الاعمده قد ايه وتطرحي منهم 6. العدد اللي هيطلع لك هتقسميه على 2. في الاول هترتفعي سلسلتين وتشتغلي النص وبعدين تشتغلي التناقص على ال6 اعمده وبعدين تشتغلي عدد الاعمده اللي هو النص التاني. اول حاجه هرتفع سلسلتين وهشتغل على اول عمود عمود وبعدين هشتغل على كل عمود عمود لحد ما يكملوا معايا 16، يعني نص عدد الاعمده اللي طلعلك لما قسمتيه بعد ما طرحتي ال6 وقسمتي على 2. تمام، فهتشتغلي كده وهنرجع نكمل. انا كده ارتفعت السلسلتين واشتغلت 16 عمود على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. انت هتشتغلي نص عدد الاعمده اللي طلعلك بعد ما طرحتي ال6. هنا احنا هنشتغل على ال6 اعمده على كل عمود غرزه حشو. هتشتغلي كده غرزه حشو على العمود اللي بعده كده 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 غرز حشو. بعد كده هنشتغل على كل عمود عمود. انا هشتغل 16 عمود، انت هيطلع لك عدد الاعمده بقى اللي طلع لك. تمام، لو طلع لك العدد فردي يعني مش هيبقى 16 و16، فممكن يبقى 16 و15. يعني المهم ان انت هتشتغلي برضو العدد هنا ناقص 1 او هنا ناقص 1 مفيش مشكله. هتكملي كده على كل عمود عمود لحد الاخر. انا كده من بعد غرز الحشو اشتغلت على كل عمود عمود فبقى عندي 16 عمود، نفس عدد الاعمده اللي قبل غرز الحشو. السطر التاني في التناقص هنرتفع السلسلتين وهنشتغل على اول عمود اهو. تمام، عمود وبتشتغلي على كل عمود عمود واخر عمود بتشتغليه على العمود اللي قبل غرزة الحشو. بعد ما اشتغلتي لحد اخر عمود قبل غرزة الحشو اشتغلتي عليه عمود، هنا هنجمع كل غرزتين حشو مع بعض في غرزة واحدة. فهتدخلي على اول غرزة حشو وتسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة، على التانية تسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة وبعدين بتاخدي ال3 لفات مع بعض. على غرزة الحشو اللي بعدها بتسحبي اللفة وبتسحبي اللفة من على اللي بعدها وبيبقى عندك 3 لفات بتاخديهم مع بعض بسحبة واحدة. كده بنختصرهم لغرزة حشو واحدة بس. فاضل 2. هندخل كده نسحب اللفة وندخل على اللي بعدها ونسحب اللفة وناخد اللفات مع بعض. فكده بقى عندنا رؤوس ل3 غرز حشو بس، 1 2 3، يعني ناقصوا 3. هنرجع تاني نشتغل على كل عمود عمود. فهتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد اخر عمود. تمام، وهترتفعي سلسلتين وتلفي الشغل وتشتغلي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل غرزة الحشو.
بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، واخر عمود اشتغلتيه قبل غرزة الحشو، احنا هنا عندنا 3 غرز حشو هنجمعهم مع بعض في غرزة واحدة. فعلى اول غرزة كده بتدخلي وتسحبي اللفة، وعلى التانية تسحبي اللفة وبتسيبي اللفة على الابرة زي ما انت شايفة كده. على التالتة تسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة. فكده احنا عندنا 4 لفات على الابرة، هتاخديهم مع بعض كده بسحبة واحدة وتضيقي ايدك كده عشان ميبقاش فيه فراغ. بعد كده هترجعي تشتغلي على كل عمود عمود، تشتغلي كده على كل عمود عمود لحد اخر عمود. احنا كده اشتغلنا خلاص ال3 سطور بتوع التناقص. هتشتغلي كده على اخر عمود عمود ونرجع نكمل. كده احنا وصلنا ان اشتغلنا لحد اخر السطر. زي ما انت شايفه الجزء ده نازل لتحت كده، لما بنيجي نقفله ما بيخليش فيه جوز للسليبر من ورا. فاحنا دلوقتي هنقفل. عشان تقفلي بتخلي كده وش الشغل هو اللي قدامك، تمام؟ زي ما انت شايفه اهو ده وش الشغل، وبتتني الشغل بالطريقه دي عشان هنقفل. ولما نقفل يبقى التقفيل من جوه، لما نيجي نعدل بقى يبقى من ورا ايه، مفيش باين تقفيل. فانت اول حاجه هتدخلي الابره على اول عمود كده، اول عمود هنا اللي هو اخر عمود يعتبر، وتسحبي اللفه، تقفلي عليها وتلفي الشغل. وهنبدا نقفل بغرز الحشو. بنقفل بقى بحشو او منزلقه زي ما انت عايزه. لو الخيط سميك شويه بتقفليه بمنزلقه، اما لو رفيع بتقفليه بحشو. يعني بنقفل ان احنا بندخل الابره على اول عمود وعلى اول عمود من الناحيه التانية، وبعدين نقفل بغرزه حشو. تدخلي كده على اول عمود بالابره، وتعدي الابره كده وتدخليها على اول عمود في الناحيه التانية، تسحبي اللفه وتقفلي على اللفتين مع بعض بغرزه حشو. بعد كده بتدخلي الابره على تاني عمود، وعلى تاني عمود قدامها بالظبط اهو، تمام؟ على تاني عمود دخلي الابره. يبقى احنا كده بندخل الابره على تاني عمود من هنا، تاني عمود من هنا، على تالت عمود من هنا، وتالت عمود من هنا. تسحبي الخيط وتقفليه بغرزه حشو. على التالت تاخدي بالك كده انه تبقى ايه على التالت اللي قدامه من الناحيه التانية عشان الجزء ده ما يتكشكش معاكي. هتكرري كده بنفس الطريقه، العمود بتدخلي عليه الابره وبتدخليه على العمود اللي قدامه بالظبط لحد الاخر. بعد ما قفلتي بغرز الحشو لحد اخر غرزة حشو بالطريقة اللي اشتغلناها مع بعض، تاخدي لفة على الابرة وبتسحبي الخيط، وبتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان تقفلي بيها، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد كده بقى بتنزلي اللفة دي كده لتحت وبتعدلي الشغل زي ما انت شايفة كده. هنا اهو مفيش جوز عندنا، تمام؟ بعد كده بقى بإبرة التقفيل بتقفلي كده تحت غرز الحشو وتثبتي كويس وبتقصي الخيط. كده احنا قفلنا خلاص، تمام؟ قفلنا السليبر. كده فاضل لنا الخطوة بتاعة الرقبة. دلوقتي هنشتغل سطر بغرز الحشو، وهنشتغلها باللون اللي كنا شغالين بيه هنا غرز الحشو زي ما انا شغاله هنا كده، تمام؟ هيبقى لافف كده. انت اول حاجه هتدخلي الابره على تحت قفله السطر كده وتسحبي اللفه، تمام؟ وهتدخلي تشتغلي تحت ارتفاع العمود ابو لفتين. هتشتغلي 3 غرز حشو، 1 2 3. عايزه تشتغلي 2 بس، تمام، بس عشان ما يبقاش وسعين، يعني ممكن تشتغلي هنا بدل ال3 غرز حشو 2. احنا عندنا هنا السطور مرة بداية السطر بيبقى ارتفاع العمود، ومرة بدايته بيبقى ارتفاع السلسلتين. فبتنزلي كده تحت كل ارتفاع سواء عمود او سواء السلسلتين، وبتشتغلي غرزتين حشو. تتنقلي على ارتفاع السطر اللي بعده، تمام؟ تشتغلي تحت الارتفاع غرزتين حشو. تحت الارتفاع اللي بعده مرة هتلاقيه عمود، ومرة هتلاقيه الارتفاع سلسلتين، غرزتين حشو، تمام؟ هتشتغلي كده تحت كل ارتفاع غرزتين حشو. ولما توصلي لحد الجزء ده كده بتشتغلي غرزة حشو تحت قفلة السطر، وبتكملي بقى تحت كل ارتفاع بتشتغلي غرزتين حشو لحد ما توصلي لحد العمود ابو لفتين اللي في الجنب التاني. بتشتغلي تحته 3 غرز حشو، لكن هنا ما بتشتغليش كده. انا اشتغلت تحت كل ارتفاع غرزتين حشو، واخر السطر لما اشتغل عند العمود ابو لفتين اشتغلت 3 غرز حشو، 1 2 3. لو انت شغاله 2 في الجنب الاول هتشتغلي في الجنب ده 2. كده وصلنا لنهايه الجزء ده اللي اشتغلناه باللون الاخضر. فهتدخلي كده مطرح ايه
ما اشتغلنا على غرزة الحشو اللي عليها العمودة ولفتين. هتدخلي كده وبتسحبي الخيط وبتسحبي الخيط كده، ما بتعمليش بقى لفة على الإبرة عشان ما تكلكعلكيش هنا، وبتقصي الخيط. يبقى احنا كده قفلنا فين؟ قفلنا على غرزة الحشو اللي عليها ال3 أعمدة اللي بلفتين، وسحبنا اللفة من غير ما ناخد لفة عليه. كده احنا سحبنا اللفة زي ما شفتي كده. هتروحي جاية بقى داخلة تحت غرز الحشو، تحت الأعمدة بلفتين كده بإبرة التقفيل عشان تقفلي أول بأول كده، وبعدين بتنزلي تحت غرز الحشو اللي باللون اللي اشتغلنا بيه غرز الحشو بنفس اللون، يعني عشان ما يبقاش فيه بقى من الجنب التاني اختلاف في اللون. وبتقفلي كده كويس لحد ما توصلي بقى ان انت تبقي متأكدة ان هو خلاص ثبت معاكي، وبعدين بتقصي الخيط. احنا دلوقتي هنشتغل سطر عبارة عن أعمدة بلفة، تمام. وبعد كده بقى هنشتغل سطور بغرزة البليسيه اللي هي عمود أمامي وعمود خلفي عشان تضم كده معانا من فوق. اول حاجه بتعملي عقده البدايه، وتيجي كده في السليبر من ورا مطرح ما قفلنا تدخلي كده عقده البدايه، وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. وبعد كده هنشتغل على كل غرزه حشو عمود بلف. هتشتغلي كده على غرزه الحشو عمود بلف، تاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمره. بعد كده على كل غرزه حشو بتشتغلي عمود بلف. هتشتغلي كده على كل غرزة حشو عمود بلفة لحد ما توصلي لآخر غرزة حشو اللي هي رقم 3، عشان احنا هنا هنشتغل بغرز الحشو مش بالأعمدة بلف. بعد ما اشتغلتي على كل غرزة حشو عمود وصلنا لغرز الحشو، تمام. هتشتغلي كده على أول غرزة حشو اللي مش مشغول عليها، تمام، اللي هي بقى مش اللي عليها الأعمدة بلفتين، اللي هي لوحدها دي. هتشتغلي عليها غرزة حشو، على غرزة الحشو اللي بعدها غرزة حشو، تمام، عشان الجزء ده ما يبقاش عالي معاكي عن بقية السطر. فهنشتغل هنا بغرز الحشو. هتشتغلي كده على كل غرزة حشو غرزة حشو. اخر غرزة حشو بتشتغليها على غرزة الحشو اللي هي كانت مش مشغولة عليها، لكن اللي عليها العمود دي مش بنشتغل عليه. بعد كده بقى بتبدأي تشتغلي على غرز الحشو اللي هي في الجناب. هتشتغلي على كل غرزة حشو عمود زي ما عملناه في الجنب التاني. هتشتغلي كده عمود بلفة على اللي بعدها عمود بلفة، عمود بلفة، وهتكملي كده على كل غرزة حشو عمود بلفة. يبقى احنا هنا بس اللي اشتغلنا على غرز الحشو وغرز حشو، تمام. هتكملي كده لحد الاخر. بعد ما اشتغلت على كل غرزة حشو عمود وصلنا لاخر السطر. احنا هنا في المفروض عدد الاعمدة عندنا يبقى عدد زوجي، تمام. فاحنا هنا هنعد بقى، تضطري كده تعدي عدد الاعمدة بما فيهم ارتفاعات 3 سلاسل. لو طلع العدد زوجي طبعا وغرز الحشو يعني هتعدي الجزء ده كله، تمام. لو طلع عدد زوجي هتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، لكن لو طلع فردي هتقفلي زي كده على اول عمود، ومش هنعتبر ال3 سلاسل دول عمود، تمام، عشان لما نيجي نشتغل بقى عمود امامي وعمود خلفي يطلع الشغل مظبوط. يبقى لو طلع العدد فردي هتقفلي على عمود، طلع زوجي هتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ودلوقتي هنشتغل أعمدة أمامية وأعمدة خلفية. هترفعي اللفة كده وتنزلي تحت العمود، أو تنزلي بقى تحت ارتفاع السلاسل لو كان العدد معاكي زوجي، تمام. هتنزلي تحت العمود كده وتسحبي اللفة، وبعدين بتاخدي اللفتين مع بعض كده، يعتبر كأننا اشتغلنا غرزة حشو، وبعدها بتشتغلي سلسلتين فبيدينا شكل العمود الأمامي. العمود اللي بعده بنشتغل عليه عمود خلفي. تدخلي كده في ظهر الشغل وتعدي الإبرة كده بتبقى قدامك، وتعديها ما بين العمودين وتسحبي اللفة، وبعدين بتاخدي لفتين لفتين. ده كده العمود الخلفي. السطر كله هيمشي عمود خلفي وعمود أمامي. هنا بقى بعد الخلفي بنشتغل أمامي. الأمامي اهو بتدخلي الإبرة بالشكل ده وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين لفتين. بعده بيبقى عمود خلفي. العمود الخلفي بتبقى الإبرة في ظهر الشغل، بتدخليها كده وتعديها من قدام العمود وتسحبي اللفة وتاخدي لفتين لفتين. أما العمود الأمامي بتبقى الإبرة قدام الشغل، تعديها من ظهر العمود وتسحبي اللفة وتاخدي لفتين لفتين. هيمشي معاكي السطر كله عمود خلفي واللي بعده أمامي. ده بقى بيخلي الشغل يجي معانا، تمام، بيدي شكل حلو، وبيخلي برضو الرقبة من فوق تتضم معانا. فانت هتشتغلي كده، اشتغلتي عمود أمامي يبقى اللي بعده خلفي، اشتغلتي خلفي يبقى اللي بعده أمامي.
هتشتغلي كده لحد ما توصلي لحد غرزة الحشو. انا كده لما اشتغلت ووصلت لاخر عمود اشتغلت عليه عمود امامي، تمام. فهنا بقى هيقابلنا غرزة الحشو اللي اشتغلناها على غرزة الحشو، هنشتغل عليها عمود خلفي. تعدي كده من تحت العمود وتعدي كده من قدام غرزة الحشو ما بين غرزتين الحشو وتشتغلي العمود الخلفي. غرزة الحشو اللي بعدها هنشتغل عليها عمود ايه؟ امامي. يبقى احنا كده هنشتغل الاعمدة على غرز الحشو، وهتكرري كده، هتروحي على غرزة الحشو اللي بعدها تشتغلي عليها عمود خلفي، غرزة الحشو امامي. يعني هنشتغل الاعمدة الامامية والخلفية على غرز الحشو في الجزء ده بس، عشان هو ده الجزء اللي فيه غرز حشو، تمام. هتشتغلي كده بنفس الطريقة على غرزة الحشو عمود خلفي، على اللي بعدها يبقى عمود امامي. ولما بقى توصلي للأعمدة بتكرري بقى، لو هنا خلفي يبقى هنا امامي، ولو هنا امامي يبقى هنا خلفي، وتكرري كده عمود امامي وعمود خلفي لحد اخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر هتلاقي اخر حاجة عندك عمود خلفي، فهنا هنقفل على تاني سلسلة. احنا اشتغلنا غرزة حشو وسلسلتين، هتدخلي جوه تاني سلسلة تقفلي بمنزلقة. كده السطر كله مش عبارة عن عمود امامي واللي بعده عمود خلفي. السطور الجاية كلها هتمشي بالطريقة دي، هتشتغلي على العمود الامامي عمود امامي، وعلى الخلفي عمود خلفي. فالعمود الامامي في بداية السطر بتنزلي كده تحت العمود وتسحبي اللفة وتاخدي اللفتين مع بعض. كده اشتغلنا غرزة حشو وبعدين سلسلتين، كده بيبان معانا عمود امامي. بعد كده السطر كله هيمشي على الخلفي خلفي وعلى الامامي امامي، فهتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى العمود الامامي عمود امامي، على الخلفي خلفي، وعلى الامامي امامي، تمام. انا هنا كررت لحد ما بقى عندي من الغرزة اللي هي عمود امامي وعمود خلفي 3 سطور، 1 2 3. فانا دلوقتي هكملهم لحد ما يبقى عندي 3 سطور وارجع لك. انت بقى عايزة تطولي رقبة عن كده وعايزة تشتغليهم 4 سطور او 5 او زي ما انت عايزة، ده بقى بيرجع لك حسب ما انت عايزة طول الرقبة. اهم حاجة تاخدي بالك ان انت كل ما بتزودي في السطور بيضيق معاكي من فوق، فما تزوديش اكتر من اللازم، تمام. انا هكملهم 3 سطور من الغرزة اللي هي عمود امامي وعمود خلفي وارجع لك. انا كده كملتهم 3 سطور من غرزة العمود الامامي والعمود الخلفي، 1 2 3. يبقى كده انا اشتغلت سطر حشو وسطر اعمدة و3 سطور. انت هتشتغلي عدد السطور حسب ما انت عايزة طول الرقبة. اخر السطر هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. احنا كنا عملنا حشو سلسلتين، بتقفلي على السلسلة اللي فوق، تمام. تقفلي بمنزلقة، وهنا بقى هتسحبي الخيط من غير ما تعملي عقدة عشان ما يبقاش هنا في بوز كده، ما يبقاش فيه عليان هنا، تمام. وهتقصي الخيط، وبعد ما بتقصي الخيط بإبرة التقفيل كده بتنزلي تحت الأعمدة، بتقفلي كويس عشان ما يتفكش منك بعد كده. أهم حاجة تقفليه كويس. بعد ما اشتغلتي سطور الرقبة هنشتغل سطر بغرزة حلوة كده عشان تدي الشكل الجميل اللي انت شايفاه ده. السطر ده كده تمام، وده هيبقى آخر سطر معانا. انت هتدخلي الإبرة جوه تاني سلسلة اللي قفلنا فيها، تمام، وهتسحبي الخيط وتقفلي عليه، تمام كده. بعد كده بقى الخيط ده هتقفليه تحت نفس اللون بإبرة التقفيل. بعد ما قفلتي عليه كده هتشتغلي سلسلة، وعندنا اول عمود هيقابلك هتشتغلي عليه منزلقة، تسحبي الخيط وبتعديها من على اللفة اللي عليه. بعد المنزلقة سلسلة، على العمود اللي بعده تشتغلي منزلقة، بعد المنزلقة سلسلة، على العمود اللي هو اللي بعده. يعني احنا بنشتغل على كل عمود خلفي وعلى كل عمود امامي بتشتغلي منزلقة على العمود، وبعد العمود بعد المنزلقة سلسلة، منزلقة على العمود اللي بعده. زي ما انت شايفة كده بناخد الخيط نسحبه ونعديه من على اللفة اللي عليه، دي منزلقة. بعدها سلسلة، منزلقة على العمود، سلسلة، منزلقة على العمود، سلسلة، وبتكرري كده لحد الآخر. على كل عمود بتشتغلي منزلقة وبعد المنزلقة سلسلة، فبيديكي الشكل ده، تمام. هتكرري كده لحد الآخر وهنيجي نقفل مع بعض. بعد ما اشتغلتي السطر كله على العمود بتشتغلي منزلقة وبعدها سلسلة، في الآخر اشتغلنا السلسلة. يعني كده اشتغلنا على آخر عمود منزلقة وبعدها سلسلة. هتدخلي كده ما بين السلسلة وأول منزلقة اشتغلناها، يعني تحت السلسلة كده، وتسحبي الخيط. بعد كده بقى بتسحبي الخيط برضو، ما تاخديش لفة،
تسيبي حته خيط كده عشان نقفل بيها، وبتقصي الخيط. بعد ما قصيتي الخيط بتركبيه في ابرة التقفيل وبتدخلي كده في نفس المكان. تمام زي ما انت شايفه كده بقى خط واحد اهو. بعد كده بقى بالابره كده بتنزلي تحت المنزلقات، تنزلي كده لحد ما توصلي لحد الجزء ده كده، تقفليه كويس. وبعد كده بتقصي الخيط، ترجعي تاني تاخدي الخيط اللي كنا بادئين بيه، تنزلي بيه كده بإبرة التقفيل تحت غرز المنزلقات، وبعد كده بتقصيه. فكده مش هيبقى باين معاكي ولا هيبقى عامل هنا كلكوع. تمام، ده كده الشكل بقى عندنا بعد ما تقفل زي ما انت شايفه ماشي معانا خط واحد. تمام، وده كده شكله في اللبس. وانا كده خلصت معاكي فيديو السليبر. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.